لازم لنا الان يسع لي باش نخدموا باش نكونوا في لاكوب دي موند 2022 ان شاء الله. واش لازم لك؟ واش خير منا تونس ومصر والمروك والسعوديه باش هما يروحوا احنا ما نروحوش؟ هما يخدموا ديجا في لا ترونكيليتي. هما بوتيت عندهم سارتالي ضد كيما ضد لي جوار اللي يجيب ولا ضد المدرب ولا كذا، بصح ماشي بهذه الصفه. فهمت؟ يخليو الناس تخدم، يبران لو طون. فهمني؟ هذه وحده. ثانيا نتايا حنا نحوسوا غير رانا لي كرون راحوا. يا رضوان لي كرون ما راحوش. اليوم رانا عندنا ان كونستا. انا توجور شيخ على حسب رايي، انا نهضر انا نفسي كيفاه نشوف. انا عندي ان كونستا بلي لي جوار دوك اللي راهم يلعبوا في الاوروب يا با دو كرون جوار في الجزائر الجيريا. صح نجاوبك. ما عندناش بزاف. نجاوبك في حاجه. جاوب روح. كيفاش المنتخب المغربي البارح انا رحت درت شويه البحوث في الليل، لقيت بلي المنتخب المغربي كله متكون من لاعبين متكونين ولا جايين من اوروبا. وحده. دوزيام دي شوز حكيم زياش لاعب ممتاز، هذاك اللاعب زياش لاعب المنتخب المغربي في 2016 قال له فون باستن انت مجنون باختيارك اللاعب للمنتخب المغربي على المنتخب الهولندي، لانه كان قادر يلعب في المنتخب الهولندي. قال لا لعب مع المغرب. لا بريفيري الله هولندا ما راحوش لاكوب دي موند في 2017 والمروك راحت. رضوان واش يقولوا هولندا؟ واش يقولوا بلد كرة القدم؟ ما راحوش. هما اللي يخلقوا هذا. وممكن ايطاليا ما تروحش. صحيح رضوان. انا نقول لك انا سي رايي. رايك نعم نحترمه. كل واحد يخمم يمد رايه. خير شيخ انني نمد لك رايي. راني نقول لك الكونستا تاعي. خليني نكمل ما تقطعنيش. 30 سكوند. هذا ما يعنيش انك ضد هذو اللاعبين. لا والله. لا باش الناس يفهموا. باسكو في بعض الاحيان واحد كي يقول لك او كونتر عليهم. والله العظيم نحلف بالله ماني ضدهم. انا ضد لا فالور. يا صح يعني فالور 100% 80% 50% 30% ويجي حابطه. هذه انا نقولها برك هما ما يقولوهاش. كان اللي يحبوا يضربوا البروز من صباح الليل وهما ينفضوا. ماشي كيف انا ما نديرهاش. انا نقول لك لو كونستا تاعي دو با مال دو جوار ما عندناش دو كرون جوار اون اوروب ابار حبيبات. انا نقول لك حبيبات صافي دير كوا كان يقول هكذا. صافي دير دوكا ما تستناش تقعد تستنى كاش ما تجيب من هي باش تلعب. يلفو كان جور نبداو نخدموا ريالمون منا. مانيش نقول لك انا غدوه دير فريق وطني بالشامبيون اللي عندك باسكو الشامبيون متوسط بصح لازم تبدا تخمم على منايا على 5 سنين على 6 سنين على 7 سنين تبدا. بصح لازم الشامبيون ماشي هذايا شامبيون بروبر نظيف بيض كي الحليب باش تبدا تخدم الفريق الوطني. فهمتني؟ مين انت تقعد تستنى. هاو اليوم تبليساو لك كالكو جوار اللي نجموا يقولوا عندهم بلايصهم الاخرين تراجع لو جو تاعهم ما كاش. صح. وراهم لي دوبلور اللي ما صابش. ما كاش. سواء ملهي صاب ما صابش ملهي. كيفاه نديروا ملهي ما صابش ومنا ما كاش بزاف. كيفاه نديروا نقعدوا نستناو وقتاش يا فرنسا وقتاش يا لا بلجيك توجد لنا. هنا لازم نبداو نخدموا منا ومن بعد اللي يجي ملهيه. انا نقول لك اللي يجي ملهيه لازم نجيبوه اللي يجي يعاون اللي يجي هو يتيري ماشي يجي كيما هذاك ولا هذا احسن منه. فهمني يجي بلوس ملهيه. فهمني سينو نديرو باش نديرو اون كونكورونس ريال. مي هكذا نقعدوا وقتاش نروحوا لا كوب دي موند وقتاش نروحوا 2022 بعد 2026 ومن بعد نموتوا يجي واحد اخر نزيدوا يخموا واحد اخر يزيدوا يقعدوا هكذا نخموا حنا. وقتاش نبداو نخدموا هنايا. سي القادر العمراني ماذا يحدث لمنتخبنا؟ لانه لو نشوفوا من حيث لا فالور المنتخب التونسي بصراحه ماهوش احسن من المنتخب الجزائري. والمنتخب التونسي تقريبا متكون من لاعبين يلعبوا بين الترجي التونسي النادي الافريقي النجم السني. المنتخب المصري غالبيه اللاعبين تاع المنتخب المصري محليين يعني ما عدا صلاح والنني غالبيه اللاعبين يلعبوا في بطوله محليه. المنتخب المغربي حتى مكون كله من لاعبين يلعبوا في البطولات الاوروبيه الا انه فريق الوداد البيضاوي منذ اسبوع فاز بكاس رابطه ابطال افريقيا فاز بلاعبين محليين. ماذا يحدث للجزائر التي وصلت مع الموب الى النهائي ومع اتحاد العاصمه للنهائي ووفاق سطيف فاز منذ سنوات فقط قليله بكاس رابطه ابطال افريقيا؟ لماذا لا نملك منتخب وطني بامكانه على الاقل ما يحتلش المرتبه الاخيره في تصفيات كاس العالم بنقطتين؟ اظن نتكلم على حاجه اساسيه في بعض بالك انه ما نتكلموش عليها سكو لو تيراج او سور دي فوا تانيك عنده دور مهم جدا. صح. لو طحنا في الجروب تاع تونس هذا ربما شيء
اللي كان للتوانسه. احنا واش نقول لك يعني لماذا؟ نظن الجواب الناس كامل تعرفوا. نظن باللي بدايه التصفيات ما كانتش يعني في المستوى، ما بديناش مليح، وخاصه في هذا لي ماتش اليميناتوار تاع كوب دي موند. الديبار اللي تري امبورتون، المقابله الاولى هي الاساس امام الكاميرون. نعم، تعطيك ثقه في النفس وتعطيك ربما طموحات الى غير، خاطر نقولوا احنا بالدارجه ربح يجيب ربح. صح. نظن هذا هو المشكل. المقابله الاولى كان عندها اثر سلبي على كافه الناس، سواء انصار، سواء مسيرين، سواء مدربين، سواء حتى لاعبين. هذا هو باللي البدايه كانت سيئه. وبالنسبه لقضيه اللاعبين المحليين واللاعبين القادمين من الخارج، هل انت مع فكره انه ما راناش نجيبوا لاعبين كبار؟ يعني كان ربما لاعب فقير اللي اختار المنتخب الفرنسي، الان الكثير يتحدث على لاعب ليون، هذا لو جون اللي راهم يتكلموا عليه، نسيت اسمه، مش نسيت اسمه، عوار، لاعب عوار. في ايضا حديث على دائما انتظار اللاعبين اللي يبرزوا في اوروبا من اجل جلبهم لهذو اللي عندهم دوب ناسيوناليتي. اظن ما في حتى مشكله، هما كامل جزائريين. نعم، هذه انا متاكدين. ما عندناش حتى اشكال. اسكو هذوما اللي يقدروا يعاودوا يرفعوا الكره الجزائريه؟ نقول اللي يجي لازم يكون خير من اللي عندك، لازم يكون ميور. بيان سور لازم يكون خير من اللي يكون عندنا هنا في البطوله الوطنيه. ما في حتى هل اقتنعت انت باللاعبين المحليين يشاركوا في المباراه الاخيره امام نيجيريا؟ بصراحه ما لازمش تقتنع بهم، باسكو مقابله وحيده فيه لعب ميطون برك، ما لعبش يعني تنجم تحكم على اللاعبين بالمطول. نظن في المقابله يعني نعطي لهم فرصه كما عطينا زفان والجماعه. اكيد نظن بالواحد اللي حبينا فريمون نصبروا عليهم باش نعطيهم ثقه باش نجموا نشوفوا المستوى تاعهم. واخا حسين كمل برك واش يقول الشيخ، الفرصه المتساويه شفنا ما من اللاعبين سوا ديزون نقولوا مغتربين. شوفوا باللي نعطيك اكزومبل، هني اللي ما لعبش هذا اللقاء. نعم، هني يدخل يبين باللي هذا اللاعب يقدر يعطينا اضافه، يلعب مره اثنين من بعد ما يزيدش يلعب. سي با نورمال. صح. الوغ كو لاعبين اخرين يا اخي هذا ماشي يا اخي، معناش نهضروا على اللوكال. نعم، يا اخي هذو كاع جايين من هنا. نعم. انا نظن باللي الفرص لازم تكون متساويه فريق وطني. اللاعب اللي يدخل ويقدم اضافه ومن بعد تنحيه لازم تقدم تبرير. علاش يتنحى هذا اللاعب؟ علاش يخرج من التشكيله وهو كان دائما بوزيتيف كي يدخل اساسي ولا كي يدخل كبديل؟ صح. انا نظن باللي حاجه المليحه الاضافات لازم نشدوهم، ما نبحروهمش، لازم نحوا لي ديفو، ماشي لي ديفو نشدوهم ولا لي زافونتاج ولا الاضافات نرموهم. هذا الشيء غير مقبول. انت قلت له السي عمراني، قلت له هاد على عوار فقير لو كان لاعبين كيما هادوما بالك عندهم ان بلوس. صح. لا ما قلت ممكن يرفعوا الرايه تاع الفريق الوطني. لا مش يرفعوا الرايه، قلت معناتها هادوما يجيبوا ان بلوس. يزون ايمرجي ديالو بدليل راهم يلعبوا مع المنتخب الفرنسي. يجيبوا ان بلوس هكذا قلت. نعم. صح. هادو ما جاوش. صح. تما نقعدوا حابسين، نقعدوا نستناو من هنا، ما نستناوش من هنا. رضوان سي تيرميني، ما يفوق من هنا. حط عينك شكون اللي لاعبين دو فالور ولا يجيوك. هذا عوار دوك ولا يكمل في لالونسي تاعو هكذا ما يجيكش غير قاعد تكتب وحدك. ما يجيكش غير قاعد تكتب وحدك كيما انا قلت لك على فقير كيف قلت لي ما يجيش. صح. دونك احنا حط عينك من هنا، سي يجيب لاعب اللي دو كاليتي، يعني اوني با كونتر، بصح خدم هنا خدم. انت قلت من قبيله هاد اللاعبين، قلت له السي عمراني اسكو عجبوك كالكو جوار لوكو؟ البعض دوك نقول لك علاش قلت هذا الكلام، لانه البعض في الشارع نحن نمشوا في الشارع، انا عايشين مع الشعب، ماناش عايشين في لابيل تاعنا. قال لك هاملي لوكو اللي كنتوا تناديو بلي لوكو، هاملي ما قدروا يربحوا نيجيريا كاليفي، ما بينوا والو، ما شفنا والو. انا اللي قالوا لك هادو نقول لهم تبارك الله فيكم، لان عبد اللاوي هو اللي يطلع يماركي، شافاي هو اللي يطلع يسجل، وفرحات هو اللي يدريبلي الغاشي ويروح يمد المحرز باش يصيبها قدامه ويعملها بوف وتدخل. قولوا علاش هادو ما داروش لا ديفيرونس؟ صح. علاه ما يقولوش هادو اللي يديروا لا ديفيرونس؟ باسكو محرز ابراهيمي سليماني بور بارلي كو دو سي دو تروا هو اللي يكركر مع فرحات، هو اللي يكركر مع بن ناصر، هو اللي يكركر مع لاريير غوش هذاك ماندي نقول لهم موالف يلعب معاهم، هما اللي جبدوهم ليهم. ما ندارتش. انت كي اسم رضوان اللي ما لعبش رضوان ما ينجمش يحس هذه انني نلعب بالون جاب ونشوف الاسماوات سوا ديزون اسماوات
ومن بعد الاسماوات هذو نشوفهم ما همش يقنعوا فيها. نلعب وليدو تجيب بالون نحرك اصغر والناس تلعب تنكورجا بهم. شوفهم ما كاش انا نولي غير نمت البالون نتخبى لان خايف. هذا هو الفوتبال. صح. حسين نزيد لك حاجه برك على لا مانيش مع هذا الكلام عليه. يعني نسال واش راه يتقال يعني باش الناس ما تقولكش راكم خادين بوزيسيون. سامح لي حسين. نعم لي جوا